السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم من جديد في القناه ديالي. هذه ثاني فيديو غادي نحطها وقررت باش انني نبارطاجي معكم شنو كيتواجد في لاطروس ديال المكياج ديالي. دونك ديجا لاطروس كما كتشوفوا هي كبيره شويه براتيك. انا كنت خديتها مع لي اكسبريس شي 30 درهم ولا 27 درهم بحال هذا الشكل. الوغ بالنسبه للمراحل ديال المكياج، حنا عارفين بلا اول مرحله قبل ما نديرو المكياج ديالنا خاصنا نرطبو البشره. دونك انا بالنسبه للمرطب كنستعمل هاد لا كريم هيدغاتونت من عند لوريال، الثمن ديالها اللي هو 45 درهم. وهذه بالنسبه للبشره العاديه والمختلطه، وكاينه اللي بالنسبه للبشره الجافه كدير حتى 45 درهم، ولكن هنايا كتلقاوها غوز ماشي بحال هاد البلو سيال. دونك بعد ما كنديرو لا كريم هيدغاتونت كنتسناو واحد 5 دقائق ولا بيد ما كتشربها البشره. ابري كنديرو البرايمر. دونك البرايمر هو معروف باش انه كيسد لينا المسام، باش الفون دو طون ما يدخلش بدوك المسام ومن بعد يتوسعوا لينا وكيخرجوا لي بوان نوار. دونك هاد البرايمر انا كنت خديته 45 درهم من عند اسونس. ثاني مرحله بليتو ثالث مرحله هي كنصايبو الحجبان. انا بالنسبه للحجبان كنخدم بهاد الكريون عند كيكو. هذه لا ريفيرونس 04 غادي يكون براون كما كتشوفوا، هذا مارون. من بعد يعني ملي كيكون مكياج ديال السهرات ولا سي نورمال غادي نحتاجو اون باليت. دونك بور لا باليت انا كنخدم بهذه ديال ميك اب ريفولوشن، كنت خديتها ب 80 درهم. مي فريمون لي كولور فيها خطر. نجربوا مثلا نصوتش لكم هذا، نصوتش لكم مثلا هذا النوار كما كتشوفوا. كاين هذا الدوري، يعني فريمون بيغمونطاسيون خطيره بزاف بارابور البري ديالها، وكتكون اوريجينال. يعني حسن ما انا نمشيو شي حاجه اللي هي ايميتاسيون ولا غير كوبي، هذا احسن. دونك البنات بالنسبه للمكياج يعني كاين خطوات اللي كنتبعهم. من الاحسن اننا كنا غادي نديرو مكياج يعني ثقيل ديال العراسات كنخدموا العينين هما الاولى، من بعد عاد كندوزو لابو. علاش؟ باش يعني هذيك الفارا بوبيير الا طاحت مع الوجه ولا نقدروا نيطويو لابو في الساعه، ماشي حتى كنديروا الفون دو طون كيطيح عليها الفارا بوبيير كلشي كيتوسخ. دونك من بعد ما كنديروا لي كولور ديالنا اللي اختارينا، انا كنخدم بهاد لي بانسو هادو كنت خديتهم مع لي اكسبريس. هذا ديال افون بصح فريمون سقط كاليتي واعره، في شويه ديال لا بودر. حتى هذا مع لي اكسبريس حتى هادو. دونك راه كاين كل واحد والاستعمالات ديالهم. هادو كيما كتعرفوا ديال الدمج كيكونوا هكا، هذا اللي كيكون هكا كيكون ديال الحجبان. هذا راه معروف ديال الفاراجو اللي كيكون هكا راسو شويه رقيق، كنستعملو بالنسبه لابودر ولا بالنسبه للبرونزور. هذا بالنسبه للهايلايت كيكون هكا مسطح. المهم ملي كنكمل المرحله ديال العينين كنكمل الاي شادو ديالنا، كنديرو ايلاينر. انا ايلاينر كيعجبني هذا ديال افون، هو الشيته ديالو رقيقه بزاف كما كتشوفوا، حتى الكحوليه ديالو توتا كما كنقولوا. هذا زوين بزاف كيدير شي 40 درهم ولا. وبالنسبه للكريون بيج كيعجبني هذا ديال كاتريس كما كتشوفوا كاتريس. فيه واحد لا كولور زوينه نقيه، يعني داك لو بيج مكيجيش كيما البيض كيبان معيق في العين. هذا لا، هذا كيجي ناتوريل. دونك البنات كيما قلت لكم على الماسكارا كل وحده شنو كيجي مع الشفار ديالها. هذه كتكون غليظه. غير واحد النصيحه للبنات، من الاحسن تشريو هادو اللي كيكون هكا سيليكون، ما تشريوش المشطه ديال الشعر.
هادي ديال بورجوا. كاينه هادي عاود ديال اسونس، هادي واعره بزاف بارابور البري ديالها، يعني راه شي حاجه. هيا كيما كتشوفوا دي كتجي هكا مقوسه ورقيقه بزاف، كتمشط الشفار بحال كي دايره لي فوسيل. هادي يمكن خديتها بشي 35 درهم ولا 39 درهم. كاينه هادي عاود ديال كاتريس، انا كيما كيقولوا فان ديال لي ماسكارا، دايره عاد جديده جوبونس باغا تبانلكم هكا. هادي حتى هي سيليكون، هادي دايره شي 45 درهم يمكن. كاينه هادي بيبي رول ديال لوريال، هادي باقي ما جربتهاش. بون بوغ لي ماسكارا هادشي اللي كاين. من بعد غنجيو ليطاب ديال لو فون دو طون. دونك لو فون دو طون خاصكم تختاروا واحد الحاجه اللي كتجي مع البشره ديالكم، لحقاش راه كاين فون دو طون ديال البشره الجافه، ديال البشره الدهنيه، ديال البشره المختلطه، وديال البشره الحساسه، باش نتفاداو اي ضرر يقدر يوقع لنا على البشره. بحال البنات اللي كيجيو كتقول لك خرجوا لي المسام في الوجه، المسام خرجوك لحقاش كنتي كدير واحد الفون دو طون اللي هي ثقيله بزاف على الوجه والوجه ما كيستحملهاش. يعني من الاحسن باش انك قبل ديري واحد البخيمر باش تسدي دوك المسام، عاد ابليكي الفون دو طون ديالك. وبالنسبه للفون دو طون ما كنصحش الناس انهم يديروها يوميا، يعني الفون دو طون كتكون للمناسبات فقط. ما غير هاد فيتمي هي خفيفه شويه على لابو، هادي ريفيرونس 130 كتكون باج ناتوريل. هادي فيها كتعطيك واحد لاف كيما كنقولوا بونين اف، بحال كتحسي بواحد لا بريونس ديال الوجه. هادي غير شنو هي، هادي بالنسبه لابو نورمال تو دراي، هادي بالنسبه لابو سيش، ولكن انا بو نورمال سيش، ولكن انا عندي لابو ميكس بصراحه كاين اللي كنديرها كتجي معايا زوينه. الثمن ديالها 70 درهم. وكاين هادي ديال لوريال، هادي شويه كتكوفري احسن من ديال فيتمي. بالنسبه لفيتمي فيها كيما نقولوا كورونس موين، بصح هادي ما بيهاش. هادي باج دوري كنت خديتها ب 150 يمكن ولا 180. دونك بعد ما كنكملوا ليطاب ديال الفون دو طون كنابليكيو مزيان مزيان، يعني تختاروا نتوما تابليكيو بالبانسو ولا بالبيوتي بلاندر ديالكم. ابري غندوزو ليطاب ديال الكونسيلر. الكونسيلر انا كيعجبني هذا الصراحه، ديال الاسونس زوين واخا رخيص زوين، يعني كيدير كيما نقولوا الخدمه ديالو. هذا كنت شريته وقيله ب29 درهم. هو واتر بروف، يعني بعدا ديجا هادي واحد الميزه فيه. وهاد لا كولور شنو هي، حتى هادي باج ناتوريل بصح كتجي شويه فاتحه، هادي زوينه. ولا بالنسبه للبنات يعني اللي فيها ديجا لي طاش، دوك لي طاش حمر كيتدرقوا بهاد لو فيغ. دونك غادي نشرح لكم بعدا شنو بعدا هاد لا مارك كاتريس معروفه يعني تاع فرنسا. هادي باليت ديال الكونسيلر، يعني غتلقاي فيها انتي سيرم، غتلقاي فيها بالنسبه اللي يدرك كيما شنو كنقولوا الهالات السوداء، هاد لورانج وهاد لو فيغ كيدرق دوك لي طاش اللي كيكون عندنا حمر في الوجه، بالنسبه للناس اللي كيكون فيهم حب الشباب ولا حتى صحابات لابو سونسيبل اللي كيكون عندهم دوك لي طاش الحمر. الوغ كيما قلت لكم البنات هذه ديال كاتريس فيها يعني بزاف ديال الامتيازات وهي رخيصه في الثمن، كدير 45 درهم. هاد زوج البالات تقدروا تخدموا بهم انتي سيرن، يعني على حسب الدرجه ديال اللون ديال البشره ديالكم. هذه تقدر تنفعكم تخدموا بها كونتورين، وهاد الزوج يعني بالنسبه للعيوب ديال البشره كما كتشوفوا كتجي هكا. من بعد كندوزو بالكونتورين. انا اول كونتورين كنجربو هذا ديال W7 فريمون حمقني. تشوفوا راه كنبدا هنا فيه هاد الفوق هايلايت، يعني هادي كتليق البشره اللي كتكون سمره بزاف.
هادو البشره يعني بيضاء. هذا هنا كيكون برونزر وهادو كونتورين، هاد الجوج. دونك البنات البرونزر كنديروه فوق الكونتورين بواحد الشرطه، يعني الا درتي هيا هنا ديجا لا فوتو، الا درتي هنايا الكونتورين غادي تجي فوقو ديري البرونزر، وتجي هنايا ديري الفراجو الا كان عندك شي واحد احمر. هي هذه تقدري تخدمي بهذا حتى فراجو ليكيد، عاد من بعد يعني من بعد استامبيو. دونك البنات انا بالنسبه لابودغ دابا جيت كناخذ ديال بانانا باودر ديال ايسونس، كنت شي 49 درهم، ولكن يعني ليفه ديالها خطير بصح. دابا عندي هذه ديال فيزيسيان فورمولا كما كتشوفوا، فيها ديجا واحد الوقايه من الشمس معدل 15، ولكن الديفو الوحيد اللي فيها ما عجبتنيش انها كتكون بايطي، كتجي تبريي شويه، يعني ما غاديش تقدري ديريها في النهار وكتخرجي في الشمس وانتيا كتبري. اراك من بعيد. بالنسبه هي شتو كي دايره باينه ديك لا بريونس، بصح هادي تقدروا تستعملوها بلاصه الهايلايت، يعني بلاصه ما انك ديري هايلايت في النهار، ولا تقدري تستعمليها غير في الحناك ديالك، عاد ديري فوقها الفراجو. بالنسبه للفراجو انا كيعجبني هذا ديال تكنيك، هو الثمن ديالو زوين بزاف، 39 درهم، وفيه 4 ديال اللوانات، وديجا مارك ديال اوزا. فيه هاد الغوز، لو بيش تعاود حتى هو غوز ولكن شويه كلير، هذا غوز كلير. هذا بالنسبه للاستعمال اليومي هو هادو الا كانت شي مناسبه ولا شي حاجه يعني ثقيله. ها هو الشكل ديالو. وبالنسبه لاخر مرحله هي المرحله ديال الروج على لافغ، هذا كيما نقولوا سي مون كود كور. هذا غير بوم على لافغ ديال شريتو غير مع لي اكسبريس، بصح الشكل ديالو كيوت، راه قرب يسالي، هو هكا كتشوفو ترونسبارون، ولكن اون فوا كديريه فين نجرب يدي عمرتي، اون فوا كديريه كيولي غوز. عرفتوا واش كيبان لكم هنا شويه، هو باين شويه هنا بدا كيعطي الغوز، هذا يعني زوين. زوين بزاف، هذا كيرطب وفي نفس الوقت كيعطي واحد اللون، يعني هذا بالنسبه الخرجه يعني ديال النهار ديال العمل ولا ديال المدرسه ولا. غادي ندوزو بعدا للوالا لهادو ديال ايسونس، حتى هما زوينين. هذا كنت خديته واقيلا 30 درهم، 30 درهم يمكن. هذا الكولور ديالو كي دايره جاي غوز. هذه لا ريفيرونس 08. كاين هذا جاي شويه فوشيا، حتى هذا نفس لا غام ايسونس، بصح هذه نيميرو 11. نشوف كي كيجي. هادو ماشي مات، كيبريو شويه. بالنسبه للكوليكسيون ديال المات كاين هاد زوج ديال تكنيك، هذا جاي غوز، ريفيرونس ديالو 5. هذا جاي كيما نقولوا غوز ولكن نيود، هنا كتبان لكم لا كولور، هذا زوين بزاف. كاين هذا حتى هو من تكنيك، هاد التكنيك نفس لا مارك ديال الفراجو. دوماج ما كنلقاهاش هنا في وجده، كنكومونديها من واحد السيت من كازا، غادي نخلي لكم السيت في صندوق الوصف. حتى هاد لا كولور زوينه بزاف كاع. هادي لا ريفيرونس 4. غير شنو هي هادو مات، يعني كاين الشفو الفم دغيا، من الاحسن لكم قبل ديروا واحد البوم على لافغ، عاد ديروهم هما. كاينين هاد الزوج ديال بورجوا، حتى هذا كيعجبني، انا غنجرب. هاي هاد خاويه كما كتشوفوا. هاد لي روجاليف ديال بورجوا الصراحه زوينين بزاف، كيديروا 50 درهم يمكن، 50 ولا 55.
ما كينشفوش الفم وكيبقاو لمده طويله بزاف. هاد لي ريفيرونس نيود اي اس تي 07 ديال بورجوا. وكاين هذا حتى هو يعني شويه نيود. هادي ريفيرونس 33 جاي ما بين المارو ما بين المارو وشويه بوردو. ما عرفتش لا كولور ديالو اكزاكت. محتوى زوين بالنسبه للصواغي. صافي جو كنت راني كملت معكم شنو كاين في لاطروس ديالي. نتمنى نال الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. متنساوش الضغط على زر الاشتراك وديروا لايك وبارطاجيو مع صحاباتكم لا فيديو اللي عجباتكم. مره اخرى ان شاء الله في فيديو قادم. سلامه.